الإنسان هو كائن اجتماعي تفاعلي أسمر، إحساسه بالصواب والخطأ مرتبط بعلاقاته بالآخرين وتقديره لتداعيات تصرفه على نفسه وعلى المحيطين. وإزيكم يا الأيام القليلة السابقة حملت للمواطن الأسمر المسكين قدر كبير من المفاجآت غير المتوقعة والمتتالية التي نزلت على دماغه كإطشاط مية البط. طشت ورا طشت ورا طشت ورا طشت. ترك المواطن الأسمر في حالة من الحيرة والهلع والفزع والقلق على حاضره ومستقبل أبنائه. قال يعني الاستثمارات والبورص يعني مقطعة بعضها فقلقان قوي على مستقبل أبنائه. ما علينا. ولأن هذا البرنامج العظيم يتواصل مع المشاهدين عبر قنوات ميتاسيكولوجية شديدة التعقيد في عصور تتحرك مكوناتها الخطابية نحو المزيد والمزيد من التسطيح والتشظي والألجوريزمية، رأينا في هذه الأحداث فرصة لصناعة حلقة استثنائية ولكن في نفس الوقت شديدة العادية، حلقة أبدية لا تنتهي تماما مثل معاناة وطلعان دين المواطن الأسمر الذي لم ولن يستريح أبدا. في الأسبوع الماضي قام شخص ما بسلوك ما رآه البعض خاطئ بل وإجرامي. بالنسبة للأسبوع الماضي بالتحديد قد يظن المواطن الأسمر إن أنا قصدي الشخص الأولاني، بينما الأشكال القذرة الزبالة قد تظن إن أنا قصدي الشخص الثاني. فهل أنا أقصد الأولاني أم أقصد الثاني؟ محدش يعرف ولا هيعرف للأبد، لأن مفهوم الخطأ والإجرام في حد ذاته مفهوم نسبي للغاية، خاصة في المجتمعات السريالية والتجريبية اللي مثل بلدنا الحبيبة مصر. هذا الفعل الظالم الذي أتى به هذا الشخص طرح في عقل المواطن الكوميدينو تساؤل حائر: لماذا فعل هذا بينما كان بإمكانه ألا يفعل هذا؟ قبل ما اجاوب على هذا السؤال لازم نعرف في الاول انه سؤال ملوش لازمه. مش بس السؤال ده، اي سؤال عموما في ذهن المواطن الاسمر هو سؤال ملوش لازمه ولا يجب ان نجيب عليه بصدق او نتعامل معه باحترام، لان الاسئله اصلا غلط، واذا كان ضروري الاسئله تتسال فلابد ان تتسال من فوق لتحت وليس العكس. ما جددتش رخصك ليه؟ ما بتصليش ليه؟ حاطط ايدك على كتف الاستاذه ليه؟ كده. انما من تحت لفوق ما ينفعش، لسبب بسيط: السؤال يساعد على الفهم وبالتالي المزيد من التحكم في الاشياء، ودول حاجتين: الفهم والتحكم في الاشياء. المواطن الاسمر مش هيشم ريحه دين ابوهم طول عمره، فايه لازمه التحنيث؟ الاجابه على تساؤلات المواطن الاسمر تكون مفيده فقط اذا تمت بطريقه الاجابه على تساؤلات الاطفال. يا بابا احنا جينا ازاي؟ جينا بالقطر يا حبيبتي. انت بتتظاهر ان انت داخل في حوار حقيقي مع الطفل وبتجاوب على اسئلته الساذجه المتخلفه فقط عشان تكسب ثقته وتؤكد على اقتناعه ان انت اهم حاجه في العالم ومركز الكون، مش عشان انت مهتم بمنح قوه المعرفه، لانه لو خد قوه المعرفه دي اول حاجه هيعرفها ان انت بقى ولا ليك اي لازمه واتفه واحد في اصحابك. لذا فالطريقة التي سأجاوب بها على هذا السؤال الساذج لماذا فعل هذا هتكون استثمار في العلاقة الغير عادلة اللي بيني وبين المشاهد الساذج، واللي بتحطني في موضع أخ كبير كلامي غير ملزم، وبتمنح ما أقوله أهمية أكبر من الحقيقة لا لشيء إلا لأني بقوله في الحديدة وبصوره لو أنجل فبحسس المشاهد بالضآلة. وده أيضا بيؤكد على أن الإنسان هو كائن تفاعلي اجتماعي أسمر، إحساسه بالصواب والخطأ مرتبط بعلاقاته بالآخرين وتقديره لتداعيات تصرفاته على نفسه وعلى المحيطين. لماذا فعل هذا؟ هناك 3 أسباب. واحد، ببساطة من فعل هذا فعل هذا لأنه يستطيع فعل هذا، مفيش مشكلة، يعني الحاجة موجودة والناس موجودة فليه لا؟ واي نوت؟ لا في مانع أخلاقي ولا مانع مادي ولا مانع فيزيائي ولا حتى إحساس بالتبعات، فلماذا لا؟ الحاجة الوحيدة اللي ممكن توقف الإنسان عن فعل شيء هو يريد فعله هي حاجة من 2: يا إما تقلصات مفاجئة في المعدة يا إما نوبة ضغوط حادة، غير كده انسى. 2، من فعل هذا فعل هذا لأنه فعل أوسخ من هذا من قبل، فلماذا يتوانى الآن عن فعل هذا؟ بل بالعكس، كل فعل وسخ يستوجب بعده فعل أوسخ منه ليريح الضمير من عبء وساخة الماضي، واللي جاي إن شاء الله أوسخ. وعشان كده أي علاقة عاطفية بتبدأ بقبلة مسروقة في الظلام لابد أن تنتهي بإن الجاف خالي من المشاعر. 3، من فعل هذا فعل هذا لانه عاوز يعمل حاجه ومقتنع ان الحاجه دي عاوزه راجل، وانتوا اصلا بتحبوا الرجاله، ما انتوا مش بتحبوا الرجاله، انتوا بتحبوا الرجاله، رجاله ورجالتكم وستاتكم بيحبوا الرجاله، شعب جندر فلويد اصلا بتقعدوا على حجر بعض وتنججوا بعض فلماذا تزعلون الان عندما دست المرجله على طرفكم ودافست في وجوهكم منطقها الغشيم؟ مشكلتكم ليست مع الرجل ولكن هي مع منطق المرجله اصلا وربطكم للقوه بلا مؤاخذه الاختراق. ما هو موضوع الاختراق ده مهم جدا على فكره بالمناسبه، يعني انتوا بتصنعوا اغشيه رقيقه وهميه من الضوابط القانونيه والاخلاقيه والدينيه والدستوريه وكل المهلبيه دي، ضوابط محدش بيلتزم بيها غيركم انتوا واخواتكم البنات السذج الدبلومات، وفي نفس الوقت تنبهروا جدا بمن يخترق هذه الاغشيه الرقيقه ويحتقرها وتمنحوه كل الاحترام والتقديس. فزعلانين ليه من اللي بيخترقكم دلوقتي؟ ولا هو نظام عيني فيه اقول اخيه ولا
4 هو فعل هذا لأن وضع مثل هذا لا ينتج عنه إلا هذا. وكما قال مش فاكر كونفوشيوس باين ولا معرفش حاجة كده، إذا نظرت إلى فضلاتك ستعرف ماذا أكلت. إذا بعد سؤال لماذا فعل هذا نجد نفسنا أمام سؤال أغبى بقى من اللي فات، ألا وهو ماذا نفعل نحن الآن؟ ده طبعا سؤال إن دل فيدل على غباء السائل. السائل هنا هو المواطن الأسمر، هو السائل لأن هو يعني بياخد شكل الإناء فهو سائل أسمر. سؤال زي ماذا نفعل ده يسأله مثلا مجموعة من ضباط أمن الدولة وهم بيخططوا للتعامل مع بعض الأشكال القذر الزبالة. يسألوا مثلا مجموعة من الجنرالات في ميتنج مع شركة إنشاءات عملاقة بتبني لهم كوبري وهمي يربط ما بين نقطتين وهميتين. يسألوا شوية تجار عملة. الناس الفاعلة في الحياة هي اللي تسأل نفسها ماذا نفعل الآن، إنما المواطن الأسمر ده يسأل نفسه ماذا يفعل. الناس اللي أنت من إمتى عملت حاجة أصلا في حياتك ولا عملت حاجة في دنيتك عشان تيجي دلوقتي تفعل؟ المواطن الأسمر هيفعل، المواطن الأسمر ده يفعل فيه فقط ولا يفعل. ربنا الحمد لله رزقنا ببلد محتاجة الحد الأدنى من التلاعب بالعقول لتنفيذ الأشياء. أنت والله أنت محتاج حاجة في الدنيا غير أنت البس نظارة شمس بس وانزل الشارع وتلاقي كله بيسجد لك خر سجادا وبمساح بالحاس لك جزمتك كلها يا باشا. عايزين من الدنيا أكتر من كده يا جماعة. يغزوا الشيطان يا جماعة واستهدوا بالله ودعوا المراكب تسير إلى مستقرها ولا ترهقوا عقولكم المسكينة بمحاولات استيعاب صراع لا ناقة لكم فيه ولا جمل. اغرقوا أكثر وأكثر في التجاهل واليأس. اليأس مريح، اليأس مريح، اليأس مريح، اليأس مريح. يأسوا ولا تنفردوا بيأسكم، فاليأس مثل البانجو يحب اللمة بيفرفد برضه. يأسوا ويأسوا من حولكم. ازرعوا في بعضكم البعض ثقافة الخنوع والاستسلام. احتفلوا بلحظاتكم وتبادلوا الخبرات حول أنسب الطرق لممارسة الانحطاط. احضنوا بعض جامد وتلذذوا سويا بإحساس الذل. فالإنسان هو إيه؟ هو كائن اجتماعي تفاعلي أسمر، إحساسه بالصواب والخطأ مرتبط بعلاقاته بالآخرين وتقديره لتداعيات تصرفاته على نفسه وعلى المحيطين. وإلى اللقاء قريبا جدا وحضن كبير جدا من أخ كبير. السلام عليكم.